كوكو البنات. كوكو سلام. هاي رشيدة. ترى تحشتكم على كي دايرين لاباس؟ صافي ان مومون هو صافي نهار الاثنين يا اليومين درت لكم لايف خفيف ظريف من عند لو ريغار دو كنزة. كوكو غزلان. سالي ماريا. كوكو فاتيزين. كوكو رشيدة. سلام ام ملك. شكرا كبرياء صباح. خبر 14 دابا 15. صافا هاد الساعة. ميرسي ساره. ولكن كان خاصني نبسط مع التروك في البلان معليش. ميرسي بنت الكبداني. ميرسي حبيبه. هاي سميره. عندي شي حاجه هنايا في ليكرون. غادي ندير ديال واحد الهوليداي لوك كانت دارتو وفات بقيت بغيت نخدم اكزاكتومون لا ميم باليت كو ال. ولو سول اللي بانت لي خدمات فريمون بزاف باليطه وحده هو ديال هدى بيوتي الروز جولد. وغادي نتبع نشوف واش نقدر نطفر ولا لا. ميرسي احلام حبيبه. شكرا. لا فوتو ماريلين مونرو دون الستيل ديال مشات ليا سميتو اللي كيدير بوب ارت بزاف. مشات ليا سميتو. سلام. مساء النور. سلام البنات. سلام كلشي. كم جو زي دي غادي نحاول ما قلتش غادي نعرف ندير بحالها. غادي نحاول نتبع التوتوريال ديال نيكي توتوريالز. غادي نطلق لا فيديو قدامكم واللي دارتو غادي نديرو ميم سي الا درت شي حاجه اللي انا نورمالمون ما كنديرهاش غادي ندير اكزاكتومون بحالها باش نشوف واش نقدر ندير بحالها ولا لا. مساء الخير فاتين من سويسرا. مرحبا بفاتين. دونك لا فيديو ديجا وجدتها راها مورايا سي فو فوي ان تو بتي بو ديغيغ موا لا فيديو وغادي نطلقها واللي دارتو ندير واخا ما يعجبنيش. سلام. جو بونس بزاف البنات كيعرفوا نيكي توتوريالز كيعرفوا لو ستيل ديالها. هو الوجهها شويه كيشبه لا فورم د وجهها كتشبه شويه لا فورم د وجهي. ميرسي وسام حبيبه. دونك اون فا ايسيي دو فير سا انصامبل باسكو سا سو في بزاف في يوتيوب. بزاف دابا ولات سي ان بو على مود اي واحد يوتيوبر كيما كان كيجي il essaie de faire la même chose qu'un autre youtubeur. Donc on va essayer peut-être نصاوب زوين peut-être نرونها. المهم on va essayer. هاد الشيء هي اللي كتكبرني. ميرسي سميره. ولكن جا سور افيك مي تكنيك باسكو عندي لي تكنيك ديالي اللي انا مولفاهم. دونك لا غادي بزز مني غادي ندير لي تكنيك ديال نيكي. دونك يقدروا يجيو معايا يقدروا ما يجيوش معايا. مهم ربحوا ولا ذبحه. ميرسي تو الموند. كالعاده البنات اللي مولفه كتبارطاجي اللايف ديالي في شي جروب تبارطاجيه وتقول لنا سميت الجروبات اللي بارطاجات فيهم. انا بزاف البنات اللي كيتبعوا اللايف غير في الجروبات. بليز عاونوا هاد مسكينه قدامكم بوغ اريفي ان بو بلوس دو فيو. بارطاجيو في الجروبات ديال البنات باسكو ما غاديش نجي نطفل على الدراري باسكو جو ندي با كو الدراري ما كيتانتريساو بالماكياج كاينين ولكن اغلبيه ما كيعجبهمش. دونك اللي داخله لشي جروب ديال البنات ما تنساش تبارطاجي وتقول لنا سميت الجروب. واللي داخله كتفرج ديجا من شي جروب تقول لنا سميت الجروب اللي كتفرج منه. جا فيدباك بزاف البنات اللي يقولوا لك كنشوف اللايف ديالك من بعيد ما كندخلش لان ما كيسحبليش المغربيه. مشكله. ميرسي زهره. ميرسي ايمي ديليس. ميرسي. Je partage sur ma page. Merci Souad, c'est super gentil. ربي يخليك. ميرسي فاطمه الزهراء. بصح داكشي اغيزو ما فهمتكش محمد. ما كنعرفش نبارطاجي بنات. واحد الدقيقه جو جوست تشيكي ان تروك.
اوامر فيديو باش ندير لكم شويه. اونتر دو كاليات واخا نحاول ندخل الجروب ما قبلتونيش بير الحبيبه، ماشي انا اللي مكلفه بالقبول ولا تغربي في الجروب. جميله حبيبه بالنسبه للحجباني راه مصايبهم عند السيده، راه دايره اللايف وحاطه لي اليان ديالها. السيده سميتها كنزه، لو ريغار دو كنزه، كتخدم في مراكش وفي فرنسا في ليون وفي سويسرا في جنيف ولوزان. يومياتي اهل زوجي تستريد العروسه. ميرسي بوكو. شنو النوع ديال لي لونتي اللي دايره if you know what I mean؟ ناري غتجبد لنا النحل من جروب جوستي وسلافاتي. مرحبا بالجزائريات، مرحبا بكم بزاف. جو بونس البنات اللي داخلين الجروب راه عارفين اكيل بوين عزاز عليا. وي مرحبا بكاع البنات ديال جوستي وسلافاتي وما داروا فيا. كوكو هدى. انا راني نتفرج من باج ديالك، ديما نتفرج فيك ما شاء الله عليك، واخا ما نعرفش منين نفوت الماكياج. مرحبا بك وفاء حبيبه، مرحبا واو ومن اوف ويزدم. لا عقلت مزيان سي ومن اوف ويزدم، سمحوا لي لا غلط. مرحبا بكم بوسي. ديديكاس لبناتي حبيبه تاع الاخر ونديروا لا ديديكاس باسكو لا بدينا دابا لا ديديكاس راه ما غاديش نساليو. ميرسي ساره. ديديكاس وجده راني موتي وجديه، ما محتاجش ندير لها ديديكاس. وقيلا نبداو وياكم. الوغ شوفوا واش غادي دير. اوكي لا اون تران بارلي. جو بونس ديجا درت البرايمر، دونك غادي ندير البرايمر. عرفتينا البرايمر درت هي، انا غادي ندير ديال اوربان ديكاي ديالي. جو بونس غادي تبدا بالوجه هو الاولاني. ميرسي هدى حبيبه ميرسي. دونك جو كومونس افيك البرايمر ديالي. جو بونس باسكو هي ديجا دارتو اوف كاميرا. فاصون هذا الوحيد اللي عندي ديال اوربان ديكاي. مرحبا بنات الجزائر، بنات تونس هما معنا بزاف، بنات ليبيا ولاو ديرنييرمون تا هما معنا. مرحبا بكم بنات مصر ولبنان وداكشي. سمحوا لي عارفاكم ما كتفهمونيش وكتفرجوا كمان. مرحبا بكم. دونك غادي ندير البرايمر ديالي باسكو انا ما وجدتش لابو ديالي. جو بونس هي ديجا وجدتها. كيتقطع شويه البنات. كيتقطع عندكم اللايف ولا غير من عندها؟ الوغ نشوف واش غادي دير. porcelain right here, but they also came out with a white one. What? LA girl, yes. I love this. You can lighten. This is perfect. Ok, elle commence directement بالfond de teint. Donc on va commencer directement بالfond de teint تاع حنايا. fond de teint اللي غندير ديرنييرمون واخا جاب لي الله ولا شويه مغلوق على لابو ديالي، غادي نعدي به بيد ما ناخذ حاجه اخرى ديال سيفورا. هذا c'est le fond de teint perfection 10 heures. Alors appliquer بحالها بالبيوتي بلندر. كي جاكم ليكليراج اليوم البنات بالنسبه نورمالمون جاكم ليكليراج هو ولا نبدل شويه؟ عرفتي على شنو كينقص ليا؟ تعرفوا ما صبغاش حجباني دايره لهم الميكرو بليدين عند لو ريغار دو كنزه. الا قلبتي عليها في فيسبوك راه غتلقايها كتصاوب الميكرو بليدين الحجبان.
سي ان ديسان سيمي بيرمانون د الحجبان. الفون دو تان اللي درت راه ديال سيفورا هادي سون زويل، هادي بالنسبه للبشره المزيته. Pour moi, le beauty blender كيجيني سي بلو فاسيل que le pinceau, parce que le pinceau واخا تعياي معاه كيجيب لي الله دائما كيخلي دي تراس. دونك جو بريفير البيوتي بلندر باسكو ما كيخليش كاع لي تراس. باسكو دابا خدامه سميتو برينغ لايت، ديك البوله اللي دايره. الوغ درنا الفون دو تان واقيلا راه مزيان، باسكو ما جو بو با جوجي افيك التليفون، ما كيبانليش مزيان باسكو الضوء عندي مجهد. نورمالمون لا سي بون. الوغ نشوف واش غادي دير من بعد. ها هي يلا يلا. own revolutionary wet, like when it becomes a little bit more Kat Von D. الوغ جو بونس غادي دير الكونسيلر دابا. in L1 and L3. These are a little bit more dry. دابا ما دخل الكونسيلر تهبطو حتى لهنا. عندها جوج، واحد مغلوق واحد فاتح، وانا عندي غير واحد بلاتي. الوغ دايره هنا دايره هنا دايره شويه هنا وهنا. انا ناخذ الكونسيلر، انا ديجا الكونسيلر ديالي كلير، ما عندي حتى شي حاجه كلير عليه. دونك غادي ناخذ الكونسيلر ديالي، عندي هذا ديال ايسونس. الوغ درت هنا، جراتو حتى لهنا ياكو، وهبطاتو حتى لهنا. وي ناري شحال ديال الكونسيلر. نورمالمون كندير نص ديال هادشي انايا. با غراف، اليوم غادي نتبعو نيكي توتوريال. كيفاش قلت لكم لي فرصه ماشي كلشي يدير بحال فين درت هنا هنا فين مازال هنا. شوف السنطيحه العويصه الكبيره، ناري ايوا وفنيفها. ويو واقيلا تبلوكا عندي هنايا لي كومونتير. alors on va estomper tout ça. واش تجي تخلعي لي بلاتي لا غادي نجي نبلوكيك. يتقطع اللايف بلات؟ واش كيتقطع اللايف؟ قولوا لي واش كيتقطع اللايف. Merci Sonia, merci. Bon, normalement je mets beaucoup moins de concealer, mais bon, peut-être que Madame Nikki elle a raison. ما عرفتش. بون عارفه كو لابو ديالها حتى هي مزيته بحالي. انا عندي ان تروك ا كوريجي هنايا، خاصني نقادو.
البنات اللي كتفرج في شي جروب تقول لنا سميت الجروب اللي راه كتفرج منه. ما كيتقطعش البنات اللي كيقطع عندهم اللايف مشكل عندكم ماشي مشكل. عندي واحد الشيء هنايا في الحاجه. يا ودي اللهم نكونوا مع فرعون ولا نكون معاك. الوغ نشوف واش غادي دير من بعد. وي حتى هي بونات وجهها البنيه كالعاده. وي دابا اوكي غادي تشد فوالا غادي تاخذ لا بودغ ليبر. انا عندي ديال ميك اب فور ايفر وغادي تحطها تحت عينيها بلا بونج. مغربيه اجمل نساء الكون مرحبا. بدون مكياج احلى وديما مازال ما بدينا تنطلعو كمارتنا. خلينا نبداو نطلعو ديك الساعه هذه يبان لكم الطريق مازال حنا عادي يلاه كنديرو الضاله. الوغ سا هاتي هي ديالها كتبان كتر من ديالي مي بون اون فا ايسيي كاميم. البنات ما تنساوش كو ماشي الدراري بزاف اللي كيتفرجوا، الدراري بزاف اللي كيكومونطيو، اما البنات الاغلبيه البنات اللي متبعيني راه ما كيهضروش. شحال من وحده كتجي تقول لي انا هادي عام وانا كنتفرج فيك مي ما كنهضرش. سو كتلقاي حتى هي جابده مكياجها كتماكي كل وحده اش كدير. سي با كراف ناري غادي نمرض. كما قلت لكم هي لا بودغ اللي درتها كتبان اكثر من ديالي مي سي با غراف. دونك غادي الكونسيلر ديالنا يشد بلاصتو يا با دو سوسي. هادوك حوايج بابليس وبعد منه. وي قال جي ادوري اون بليس الصراحه يا البنات من غير الخدمه ديال كنزه اللي زوينه فريمون شي وحده اللي ضحوكيه وكدوزي معها وقت زوين مطلوقه ماشي شي وحده اللي فيها كثره ديال الشكليات والتعاوج. راكم عارفيني انا كي دايره ما عنديش مع داكشي ديال سيداتي ساداتي. دونك فريمون سي بون اكسبيريونس عندها. اوكي حنا درنا لا بودغ ميم سي درنا 3 طون سي با غراف باسكو هي راه دايره 3 طون. نديرو بلاي. دونك غادي تاخد اون بودغ كولور شير. دونك غادي تاخد اون بودغ كولور بو. انا غادي ناخد هذه واخا قربت تكمل ليا et je vais mettre un peu partout sur le visage. C'est pour que le fond de teint ما يتحركش. ناخد بانسو بحال شفار لاصقين فيه وغادي ندير un peu partout sur le visage. هادشي اللي قالت. شوف right before you set it, leaving it looking very disrupted and like messy. So my fear is that that will happen. So before I go in with my powder, just make sure that it's in place. هي درت بالبيوتي بلندر. بون سي ترو طار بور موا. درت بالبانسو. Guys, I'm so sad. I had such high hopes for this. الوغ البنات انايا كنخدم العروسات ولكن في سويسرا. دونك الا كنتي انتي في سويسرا مرحبا. اوكي دونك هي غادي دير البرايمر ديال ماك البين بوت. انا من البين بوت نشف ليا
دونك غادا نستعمل اللي كندير دائما ديال اوربان ديكاي. تبدلي لا فورم دي تي سورسيل ديريهم شويه مقوسين هكا. ما تنسيش كو دايره كتشوف شعري راسي مجبد. اي اون بليس دو سا دايره الميكرو بليدين ما بقى ما مبدل. الوغ لاسيمون نقلب غير على البرايمر ديال العوينات. Je sais que si je trouve pas, je pourrais toujours utiliser le concealer. Mais normalement, le top, ce serait la base quand même. يا يوسف اخويا سير دير الموعظه، سير لي لا تيبلوك. يلا ما بغيناش نبلوكيو اليوم، ولكن اش غادي دير؟ هو سميتو كازانوفا وجي يدير لك موعظه. وسير قرا شكون كازانوفا عاد تجي معايا. وي يا العذاب. مرحبا ميرسي بوكو. الوغ ها هو الكونسيلر ديالي كما قلت لكم اللي كندير دائما ديال اوربان ديكاي هذا. راه حبيبه الموضه الجديده هي حاجب طالع وحاجب هابط، وديري بحال. الوغ انا مغربيه. الوغ هي كتبدا البرايمر ديالها من التحت. on va faire pareil. merci tout le monde. Alors je l'ai appliqué, je vais juste un peu le disperser بصبعي باش يكون genre partout la même quantité. يا اختي ليليا بنادم كيتنز لك انا على التنيز. انا هي اللي مؤسسه مدرسه طنازه. واش كاينه النازا وكاينه الطنازه. ميري كنديروا النازا وجينا حنا العرب درنا طنازه. سمينه فيله بقره. قلت لك هزيني على ظهرك. البريفي البنات عندي عامر. ولا باج خلاص البريفي ديال لا باج اللي با في بور لي كيسيون بيرسونيل. كيجيو البنات بزاف كيطلبوا دي كونساي في الانبوكس ديال لا باج. البنات سمحوا لي راه ما كرهتش نعطي دي كونساي بيرسوناليزي لكل وحده فيكم، مي ايمينمون امبوسيبل، راه ما يمكنش. شي حاجه وحده اللي شفاره. اوكي درنا البرايمر ديالنا. الوغ نشوفوا واش غادي دير. مازال كتبان لكم ياك كيبان لكم ليكرون. صبري ها الهدى بيوتي روز جولد. ها هي شاي. اوكي اوكي دونك خدات شاي. هاد لا كولور هادي المشكله هي بانت عندها لا كولور باينه بزاف، الوغ كو شاي راه باين ما كيبانش بزاف.
On va voir ce que ça donne. داك البانسو العجيب فين هو. ما كنغسلش انايا وجهي بالماء، ما كنغسلش بالماء انايا ما كنغسلش وجهي بالماء انا سمحوا ليا. الوغ لو بانسو فين هو؟ واقيلا هذا هو. نو سي با سولوي-là. واش كاين هادي؟ سينو جو بروندر ان اوتر. سي جوست كو هذا هو اللي كنخدم به فريمون ما ترانزيسيون. هو لقيناه. هي خدات ديال مورفي، انا نخدم بسيغما. جروب وجيات ديري ليا ليهم تحيه. جروب وجيات، ما واش وجيات قراتها مزيانه؟ انا ماشي امراه، انا راني رجل. لا سميتك مرا غسلي وجهك في اللايف، انا راه ماشي مرا، انا راني راجل. وراجل مش مصيبه هي انني راجل عليك. ها المصيبه الكبرى قالت لك شاي هاد لا كولور هادي غادي نديروها في لا ترانزيسيون. انا راه سميتي عبالي، راه مسمين عليا غيزلان ديال الدلال. الوغ درتو هنا بي جو بونس غتدي حتى لو كوان د العين. وي داكوغ. الوغ وصلت حتى لهنا. الكاش من الوجه ما فهمتش. لي كاش من الوجه ما فهمتش. هي عينها صغار على عينيا. اوكي صبري دغيا مشات البوتي. صبري كملوا. انا نورمالمون ما ترانزيسيون ما كنوصلهاش حتى لو كوان، ما هي وصلت حتى لو كوان، دونك غنديرو بحالها. ديري ديديكاس البنات بي ام دبليو. مرحبا بكم. اوكي on va voir ce qu'elle va faire. دابا قالت غتاخد بوسي هاد اللون هذا، الا بانسو غادي تخدمو به.